شفنا لي بارتي اون جينيرال، لا بارتي سوبيريور و انفيريور. دونك قلنا في لا بارتي انفيريور كيكون عندنا انجيكتور هيدروميكانيك كلاسيك ادروميتيبل، وفي لا بارتي سوبيريور قلنا كتكون عندنا لا كوموند الكتريك. دابا غادي ندوزو نشوفو اون ديتاي لي كومبوزون ولا كونستيتيسيون ديال لانجيكتور. تبعوا نتوما واحد لا فليش خضراء غادي تبقى تبان لكم هنايا. دونك عندنا لو ني ديال لانجيكتور اللي كيكون عندنا في الانتيريور ديال لا شومبر دو كومبيستيون. هاد لو ني ديال لانجيكتور هما اللي كيكون عندنا فيه هادوك لي درو ملتيبل، دونك اللي كيديروا ليا البليفيريزاسيون ديال الكاربيرون في الشومبر دو كومبيستيون. وبطبيعه الحال لي بروبليم اللي كيوقعوا لينا ديال لي زانجيكتور او نيفو ديال هاد لو ني هذا هو ان كيقد هادوك لي درو يتخنقوا ليا بلي ديبو د كالامين، او لا الا كان عندنا الغازوال اون غاسي بطبيعه الحال كيقدوا كما كنقولوا حنايا يتخنقوا وما غاديش تبقى تكون عندي ان بون بوليفيريزاسيون. عندنا لي غوي ديال لانجيكتور، هي هذاك النص التحتاني اللي كيبان لكم اون بلو. دونك شفنا لي غوي وشفنا لا لوفي ديال لي غوي. دونك بطبيعه الحال مع لوتيليزاسيون ولا لونغ دوغي اوتيليزاسيون ديال لانجيكتور، هاد لي غوي كتعرض لواحد لي فروتمون ما بينها وما بين لابيس. بطبيعه الحال اللي كتادي باش تاثر ليا على لوفي ديال لي غوي وعلى لو دي بي ولا لا كونتيتي ديال الكاربيرون انجيكتي. ومن بعد المشاكل اللي كيوقعوا ليا في لي غوي اللي مرتبطين لينا بالسيرشوف ديال الموتور. اذا كان عندي ان مونك دو غوفرواديسمون، يعني عندي واحد السيرشوف ديال الموتور، هاد لابارتي هادي كتكون عندنا كما كتشوفوا ديريكتومون في لا شومبر دو كومبيستيون. يعني الا كان عندي نقص التبريد، هاد لي غوي غادي ديراتا اللي كيقد يسبب ليا واحد الكريباج ديالها مع لابيس وما كتقدرش تفتح ليا مزيان. دونك من لي بان اللي قد يوقعوا ملي كتكون عندنا هاد لا غوي هادو غريبي، تقد تلاحظ ان لو موتور كيديماغي نورمالمون افغوا مي اشو ما يقدرش يديماري. دونك بطبيعه الحال انا بدكم غير من لي بان، يعني ما تعمموهاش نتوما. بطبيعه الحال خصكم تشوفوا بزاف ديال الحوايج قبل ما تشوفوا هذا لوكا هذا. عندنا هنايا ليكرو ديال الفيرميتور ديال الانجيكتور. عندنا هنايا لو روسور ديال لانجيكتور كما شفنا في لي زانجيكتور هيدرو ميكانيك. غير في لي زانجيكتور هيدرو ميكانيك شفنا ان هاد لي روسور كاين بالامكانيه اننا نديروا لهم الريغلاج ديال الطراج ديالهم بواحد لاباستي. وبطبيعه الحال هنايا ما كايناش عندنا الباستي ديال الريغلاج. دونك عندنا هنايا لو كور ديال لانجيكتور، الجسم ديال لانجيكتور كامل. عندنا لو بيستون ديال لو بيستون دو كوموند بطبيعه الحال، دونك اللي كيدير ليا هذيك لا ليزون ما بين الشومبر دو كوموند و لي غوي بطبيعه الحال الشومبر دو بريسيون. دونك غادي نشوفوا في الفونكسيونمون ديالو كيفاش كيخدم، وعقلوا على هاد الكومبوزون ديال البيستون دو كوموند ملي نشوفوا ان شاء الله لي زانجيكتور بومب، بحيث عنده واحد الدور كبير باش كيدير ليا لا فان ديال البري انجيكسيون اللي كيقسم ليا ما بين لا بري انجيكسيون و لانجيكسيون برينسيبال. عندنا هنايا هاد لا شومبر دو كوموند هي اللي مهمه بزاف عندنا في لوفيرتور ديال لانجيكتور. دونك غادي نشوفوا لا بريسيون اللي كتابليكي ليا على لي غوي. دونك هاد الشومبر دو كوموند هادي راه كدير ليا واحد لا بريسيون على لي غوي، وعندنا هاد الشومبر بريسيون هنايا حتى هي كدير واحد لا بريسيون عفوا هاد الشومبر دو كوموند كدير واحد لا بريسيون على لي بيستون دو كوموند، وعندنا لا شومبر دو بريسيون كدير واحد البريسيون على لي غوي. دونك غادي نشوفوا كيفاش كيتفتح لانجيكتور. عندنا العنصر المهم الاخر هو لو جيكلور دوفيرتور. دونك كما كتشوف هاد الجيكلور دوفيرتور راه الديامتر ديالو 0.02 ملم. دونك وكيكون سوبيريور ا سولوي دي جيكلور دو رياليمونطاسيون. يعني ديما هاد الجيكلور ديال لوفيرتور كيكون كبير على الجيكلور ديال رياليمونطاسيون. دونك شوفوا هنايا هاد الجيكلور دو رياليمونطاسيون ولا لو جيكلور داليمونطاسيون هو ملي كيدخل ليا الكاربيرون من هنايا هو اللي كياليمونطي ليا هاد الشومبر دو كوموند. داكور. وعندنا هاد الجيكلور دو فورتير اللي هنايا هو اللي كيخرج ليا منه الكاربيرون للروتور في السيركوي ديال الروتور. علاش كنديروا هاد الجيكلور هذا كيكون كبير في الديامتر ديالو على الجيكلور ديال لاليمونطاسيون؟ بطبيعه الحال باش ملي تفتح لانجيكتور يعني الكاربيرون يخرج ليا من هنايا ما يهبطش ليا شي بارتي ديال الكاربيرون تمشي ليا للشومبر دو بريسيون، باش هاد كاع الكاربيرون اللي كيكون عندي في الشومبر دو كوموند كله كيمشي ليا في الروتور. عندنا عاوتاني هنايا لونطغي ديال الهوت بريسيون.
دونك الراكور ديال لونطغي ديال الهوت بريسيون بطبيعه الحال هنايا راه غادي يكون عندنا واحد البري فيلتر اللي غادي يدير لنا الفلتراج ديال الكاربيرون. دونك عندنا الكونيكتور الكتريك ديال الانجيكتور باش كنديروا الكوموند الكتريك ديالو بار لانترميديير ديال الكالكيلاتور. عندنا الراكور تمايا كما كتشوفوا الروتور فيغ لو ريزيرفوار. عندنا هنايا الالكتروفان كوموند. دونك الالكتروفان كما كنعرفوا كاملين ان لي زيليكتروفان كيتكونوا نيا من واحد لابوبين وواحد لو نوايو دو. دونك المشاكل اللي كيوقعوا في لي زيليكتروفان هما لي كور سيركوي ولا لي كوبير. مادام اننا كنهضروا على انجيكتور الكترومغنيتيك بطبيعه الحال باش غادي نديروا الكونترول ديال البوبيناج ديالو غادي نديروا لا ميزور ديال لا ريزيستانس. عندنا لا شامبر دو بريسيون حتى هي اللي مهمه في لوفيرتور ديال الانجيكتور. دونك عندنا ثلاثه ديال العناصر اللي مهمين اللي تركزوا عليهم في لوفيرتور ديال الانجيكتور خصكم نوطيوهم باش ملي نكون كنشرح البرانسيپ ديال الفونكسيونمون تفهموا مزيان. هي لا شامبر دو كوموند ولا بريسيون ديال الطراج ديال الروسور لا بريسيون ديال الكاربيرون اللي كتكون عندنا في الشامبر دو بريسيون. 3 ديال لي بريسيون غادي نشوفوا كيفاش كتوقع لينا لوفيرتور. عندنا لاليمونطاسيون ديال لا شامبر دو بريسيون. دونك يعني كما كتشوفوا هاد لا شامبر دو بريسيون من هنا كتجينا هاد لاليمونطاسيون هاد البيرساج هذا اللي كيدير ليا لاليمونطاسيون ديال الشامبر دو بريسيون. دونك عندنا هذه هي لا كونستيتيسيون اون ديتاي ديال لي زانجيكتور الكترو مانيتيك. دونك غادي ندوزو دابا نشوفوا البرانسيپ ديال الفونكسيونمون ديال الانجيكتور وكيفاش كينجيكتي ليا الكاربيرون في لا شامبر دو كومبيستيون.